اهلا بيكم. الفيديو النهاردة عن وصفات طبيعية وفعالة جدا لعلاج الكحة، سواء الكحة الجافة او المصاحبة للبلغم. 3 وصفات اعشاب طبيعية او مشروبات من الطبيعة مفيدة جدا لكل مشاكل الجهاز التنفسي والم الحلق وغيرهم. الوصفات دي حلوة فعلا ومتجربة وهتجيب نتيجة سريعة. هنشوف كل ده مع بعض، بس ما تنسوش لايك وشير للفيديو لكل اصحابكم وكل اللي يهمكم توصلوا لهم المعلومات دي. كمان الاشتراك في القناة علشان يوصلكم إشعار بكل الفيديوهات الجديدة أول ما تنزل. ويلا بينا هنبدأ بأول وصفة. أول وصفة وأول وأهم مكون فيها هو ورق الجوافة. ورق الجوافة مهم جدا وفيه فوائد كتير، زي انه بيوقف التهابات الجهاز التنفسي العلوي وبيمنع تكون البلغم. كمان بيقاوم الكحة وبيعمل تسهيل للبلغم المتراكم في المجاري التنفسية، وبالتالي بيطرده بكل سهولة. مفيد في السعال ونزلات البرد وكمان تعقيم الرئتين وبيساعد على النوم. كمان في حديد وفيتامين A وفيتامين C، يعني مهم لكل الجسم. المكون التاني معانا هو الكزبرة الخضراء، والكزبرة كمان مفيدة للكحة لأنها بتحتوي على مجموعة زيوت بتساعد على توسيع الشعب الهوائية، فبتخفف آلام السعال والتهاب الجهاز التنفسي. لها كمان فوائد للقولون وللروماتيزم وكمان نزف الأنف. الكمية المطلوبة علشان نعمل كوباية من المشروب ده في حدود 5 ورقات جوافة وربع حزمة كزبرة خضراء. لو هنستخدم كزبرة جافة هنستخدم نص معلقة صغيرة من الكزبرة الجافة. وطبعا لو ورق الجوافة أخضر زي كده هيكون أفضل وفوائده بتكون أكتر وبيبقى فعال أكتر. في البداية بنغلي ورق الجوافة في حدود دقيقتين، وبعدين بنضيف عليه الكزبرة الخضراء وبنسيبه يغلي كمان دقيقتين مع الكزبرة، وبنغطيه ونطفي عليه ونسيبه لما يهدى، ونبدأ نصفيه ونشربه كوباية الصبح وكوباية بالليل. بيعمل مفعول جميل جدا وبيريح من كل أعراض الكحة. وده كان أول مشروب معانا النهاردة. هنشوف مع بعض المشروب التاني. المشروب التاني عبارة عن قرنفل، والقرنفل بيساعد في التخلص من السعال الشديد والكحة الجافة. وتاني مكون هو الزعتر، بيريح عضلات الشعب الهوائية وبيطرد البلغم وبيهدي الكحة. المكون التالت هو الريحان، وده بيعالج السعال الجاف وبيساعد في تسهيل البلغم وتحسين الأعراض الناتجة عن الحساسية والربو وأمراض الرئة. علشان نعمل كوباية من المشروب ده بناخد حاجة بسيطة من كل نوع علشان يبقى طعمه لطيف ونقدر نشربه، في حدود ربع معلقة صغيرة من كل نوع. ربع معلقة صغيرة من الريحان، ولو الريحان أخضر هيبقى أفضل. وعليهم ربع معلقة صغيرة زعتر. والقرنفل بنستخدم منه مسمارين أو 3 بس برضو. بنكون مجهزين مية بتغلي وبنصب عليها، وده افضل من اننا نغلي الاعشاب دي علشان نستفيد من الزيوت الطيارة اللي موجودة فيها. بعد ما بنصب عليها المية بنغطيها وبنسيبها لما تهدى خالص، وبعدين بنصفيها وبتتشرب، بتعمل فرق كبير جدا. ده كان المشروب التاني معانا النهاردة. ويلا نشوف المشروب التالت. المشروب التالت عبارة عن بذور الشبت. هتلاقوا الأعشاب دي موجودة عند العطار، وبذور الشبت بتقضي على الكحة الجافة وبيتشرب برضو الصبح وبالليل. تاني يوم هتلاقوا الفرق والنتيجة حلوة جدا. فعال للحمى والبرد والسعال والالتهابات، وبيخفف الألم الناتج عن التهاب الحلق والفم. معلقة صغيرة على كوباية مية مغلية، ونفس الطريقة بنغطيها لغاية لما تهدى وبنصفيها وبنبدأ نشربها الصبح وبالليل. بيخفف المخاط وبيسهل تدفقه والتخلص منه، وكويس جدا للسعال الجاف والرطب، لانه بيحتوي على كمية كبيرة من الزيوت والفيتامينات زي ألف وب وجيم وه وكاف. جربوا حاجة من الوصفات دي هتفيدكم جدا، واكتبوا لي رأيكم فيها في الكومنتات. الفيديو كده خلص، شكرا لمتابعتكم وباي باي.